ديما في عروض مرجان ماركت. بالنسبة لهاد المقيلات، رمضان على الابواب كيف قلت لكم، عواشر مباركة علينا وعليكم. بالنسبة للبنات هذه ديال 800 ريال. بالنسبة للبنات اللي كيديروا البغرير، هادو راها زوينة. بالنسبة كاينين كل وحده الثمن ديالها، كاينه ديال 49، كاينه ديال 39. هادو بالنسبة لهادي البنات، هاد الضرابه هادي راها زوينة حتى هي دايرين فيها promotion. عجبوني البنات هاد المقله، عرفتي راهم ثقالين هادو البنات، راها ثقيلة دايرة 129 درهم، راها ثقيلة البنات. هانتوما شوفوا كي دايرة ثقيلة، 139 درهم، يعني قولوا 2800 ريال. كاينين هادو اللي لاصقين فيهم دايرين 99 درهم. كاينه وحده وسط وحده، هانتوما البنات شوفوا، كاينه المقيله وهذيك الصغيرة بحال الشكل ديال الكوميله دايرة غير 99 درهم البنات، زوينة حتى هي ثقيلة. كاينين هادي دايرة 219 درهم. هادي البنات ديال الثومه دايرة غير 19 درهم. هادو حتى هما البنات زوينين، دايرين لها 159 درهم. البنات اللي كيديروا البايلا، كيديروا البغرير، عجبوني هاد les packs البنات، والله الا زوينين، فيهم ثلاثة ديال البلاطوات. هادو اختي راه ثلاثة ديال البلاطوات دايرين لهم 29 درهم، 30 درهم، ثلاثة ديال البلاطوات دايرين لهم غير 600 ريال. والله البنات ها هما شتيهم زوينين وقاصحين، ماشي من داك البلاستيك المعاود اللي عاد كتحط عليه شي حاجة سخونة تيعواج. هادو البنات راه زوينين. كاين حتى هاد الكراده دايرين ليهم تسعود معاهم، هادي دايرين لهم 39 درهم، 800 ريال. هادو عجبوني دايرين غير 12 درهم. عرفتي هاد المغيرفات شحال زوينين فنين، l'inox ديالهم تيبري نقي، دايرين غير 12 درهم. ها هما البنات شوفوا البنات زوينة صغيرة على مزويناتها. المهم هنا في مرجان ماركت، دائما مرجان ماركت. هذه البنات دايرة 29 درهم، 30 درهم. ها نتوما الناس هادو البنات، هادي زوينة عجباتني وماشي بحال ديال برا، والله الا زوينة الغلاقه ديالها. هادي البنات بالنسبة اللي كيصايبوا الحريشات راه دايرة غير 13 درهم، دايرة 13 درهم وزوينه وقلبتها البنات زوينة. الناس اللي كيديروا الحرشات والمهم اللي كيبغيو هادشي في رمضان. بالنسبة لهاد les moules هادو حتى هما دايرين فيهم promotion، كيبقاو 6 ب45 درهم. هنا بالنسبة لهاد les moules هادو راه بالنسبة la qualité ديالهم دوك ما كيتقشروش ما كيلصقوش، المهم زوينين. بالنسبة للمرجان هنا راه جابت هاد البريكات هادو، المهم شحال من حاجة زادوها. بالنسبة لهاد الميزان حتى هو زوين ديال لا ماكوم، دير ليها البنات غير 79 درهم. هذا الميزان ضروري كيكون عندكم في الكوزينة، دير لهم البنات غير 79 درهم. ها نتوما كيف ما كتشوفوا انا كنرجع للور باش كنوريكم الاثمنه وتعرفوا عليها اكثر. بالنسبة لهادو البنات راه طيحوا فيهم بزاف هاد القريعات، عرفتي راه كان الثمن ديالهم 59 درهم، وداروا لهم غير 39 درهم، داروا لهم غير 800 ريال. هادو البنات شتي من 69، بحال مثلا هادي كانت 69 داروا لها هادي 69، هادو 59 داروا لهم غير 39 درهم، يعني كلهم اللي خديتيها دايرة غير 39 درهم، داروا لهم تخفيض. بالنسبة لهاد المسندات هادو حتى هما ديال كيني دوغسال دايرين لهم 69 درهم، وهادو البنات دايرين 55 درهم ديال غيش بوند. وكاينين هاد البانطوفات من طبيعة الحال، كاينه ديال 79، كاين ديال 56، كاينه ديال 49. المهم بانطوفات خفاف زوينين ديال الدار، هادو البنات ماشي ديال الخروج غير ديال الدار، كيبقاو مسخرين لكم رجليكم عوض ما تلبسوا الصنداله ديال البلاستيك كتلبسوهم همايا زوينين، دايرين غير 49 درهم، المهم نقولوا 50 درهم، ولكن ال qualité زوينة ما تتخنز ما والو. هادو هما دوك المغرفات البنات، شوفوا البنات شحال عجبوني، راه فين ما كندور كنقول زوينين، دايرين 13 درهم 260. عرفتي البنات والله العظيم الا ثقالين وزوينين، والله البنات لا ثقال وزوين. كاينين هاد البلاطوات هادو زوين، هادو ديال العرعار دايرين 169 درهم. كاين حتى هاد المعيلقات هادو دايرين ليهم حتى هما 59 درهم. البنات هادو راه ديال العرعار، العود ديال العرعار ماشي العود العادي اللي كديريه تيتقسم على جوج من الفوق ولا كيبدا يتفرتت، لا. هاد البلاطوات كذلك ديال العرعار دايرين 129 درهم، ها نتوما زوينين 129 درهم. كاين دوك الطاسات الصغيورين la qualité ديالهم زوينة وكيتسدوا مزيان، داير لهم 17 درهم. هنا البنات ملي كتشوفي البلاستيك ديال هنا وديال بلاصة اخرى، هذا كيبان لك بلاستيك نقي وما معاودش. هادو البنات راه داير لهم غير 17 درهم كيف ما كتشوفوا. هاد الصغير ديالهم دايرة 15 درهم، وكاينه ديال 18 درهم. بالنسبة لهادو دايرين البنات 18 درهم. هانتوما البنات شوفوا البلاستيك ديالهم كي كيبان، كيبان لكم نقي وكيبري، نقي وكيبري. بالنسبة لهادو دابا رمضان، الا بغيتي شي حاجة اللي تخلي فيها الماكلة ديالك وتبقى ماكله صحية. شوفوا البنات هادو شحال عجبوني زوينين، ديري لهم 3 صغيرين زوين. بالنسبة للناس اللي كيسافروا هادو دايرين 13 درهم و95، نقول 14 درهم. كاين هاد الفراقه حتى هي دايرة غير 9 دراهم، زوينة البنات. هادو بالنسبة للبنات اللي كيعطيو لوليداتهم يديو معاهم المدرسة وباغيين شي حاجة اللي تكون امنه ونقيه. هنا هاد دينوا، هاد الترموس اللي كيسخنوا فيه الماء حتى هو دايرين فيه promotion. MGS حتى هو دايرين فيه promotion. بالنسبة للثمن ديالو كيبقى داير البنات غير 89 درهم. بالنسبة لهاد MGS دايرين 169 على حساب الواط البنات، كل واحد شحال فيه. هنا هاد البانيني دايرة 599 درهم، هادي البنات دايرين ليها 159 درهم. هادي حتى هي ال hachoir حتى هي. بالنسبة لهادي حتى هي MGS دايرة لها غير 99 درهم، يعني 100 درهم. هادي كذلك MGS ماكينة العصاره حتى هي. بالنسبة لهادي ديال 5 اطرو حتى هما دايرين فيها promotion، دايرين ليها 399 درهم. الغريب في الامر لقيت هاد اللي داروا ضجه كاع الناس مشاو خداوهم. بالنسبة لدوك الجباب اللي كانوا داروا ضجه في مرجان راه كاينين حتى هنا، ولكن راه ثمن مختلف، انا غادي نوريه لكم.